Assalamu alaikum, Azul Fillah wal Matahallid. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent la petite vidéo. J'espère que la comlah. قبل ما نبدا الفيديو هذه je voudrais féliciter الشكوبيستانيين العياشة جيراننا pour la normalisation اللي خرجت علانية اللي كانت من قبل معروفة، c'est-à-dire les cercles informés والناس qui sont informés على بالهم بلي من زمان من وقت Hassan II la normalisation existait. Bourita, la dernière déclaration, en 2000 après l'intifada 2000 le bureau de coopération qui existait, c'est-à-dire qu'il y a une normalisation cachée. قالهم غلقناه زعماتك احتجاجا على قتل الفلسطينيين زعما، وقالهم درك هذيك on est passé à une normalisation classique ou علنية. C'est-à-dire c'est bon signe, quelque part c'est bon signe parce que ولاو رجال il était temps que تخليو الموسطاش ينوضوا شويه. دونك علنية درك علنية على بالنا باللي الكيان الصهيوني et à nos portes علنية. كي تجي الكيان الصهيوني علنية وتطبيع علني aux yeux et au regard du monde entier, dit survol des appareils d'un Sahayina au-dessus du ciel shkopistanais normal, liaison aérienne, c'est-à-dire le Sahayina qui ont décollé le Maroc, dans un nombre limité, c'est-à-dire limité aux Marocains d'origine, c'est-à-dire les Israéliens qui sont Marocains d'origine. Donc هذيك كي ولات علنيه، c'est-à-dire يولوا يجوا الصهاينه روس، الصهاينه تشيك، الصهاينه بولوني، الصهاينه تاع لو موند اونتي عادي، c'est-à-dire تدخل بالباسبور الاسرائيلي عادي في بلادي لشكوبيستان. ça veut dire بلي الجواسيس معاهم والعملاء و tout le lot de problèmes qui va arriver. ça marche. donc هذه الاستفتاح تاع الفيديو هذه. حنايا دوكا كنعاودو نولو فيما يخصنا حنا الجزائريين. فيما يخصنا الجزائريين كي صرا الاعلان جي في انا شخصيا دي بوبليكاسيون وين هضرت على هذا السوجي. جيتي ايتوني بار لا نايفتي اي لاسيورونس، يعني ليكسي داسيورونس تاع نو سيتويان في الحاله اللي راهي فيها البلاد اكطويلمون. كون نقول الحاله اللي راهي فيها البلاد اكطويلمون، سادير ما نخبوش الشمس بالغربال، هذا المشكل اللي يخص العالم بأسره راه في الحالة هذه، بس حنا ندقوا على بلادنا. لو موند اونتيي دون لا ميم سيتواسيون، c'est-à-dire la situation économique grave, les revenus تاع المحروقات en baisse, les projets et infrastructures à l'arrêt, le président مازال ما بانش، نعاود نولي له في لا فين دو لا فيديو. الحرب في ليبيا، المشاكل في ليبيا، المالي مخلطة، لا ليبيراسيون نتاع الدواعش اللي دارتهم فرنسا على ليبيري قريب 300 ولا 400 داعشي عاودوا ولاو للصحراء الكبرى. يعني كاع لي بروبليم ريجيونو اللي كانوا عندنا درك هاتيك زيد هذا المشكل تاع التطبيع. صافي دير كوا؟ صافي دير باللي في البروغرام هذا الصهاينه ما حين يحلوا امباساد في الرباط ويحلوا مينيموم ابارامون 5 قنصليات، سادي وحده في العيون، وحده في وجده، وحده في طنجي، وحده في كازا، وواحده اخرى جو سي با جو مابيل بلو لو نون دو لا فيل. سيتادير كانوا افون يجيو مخبيين افيك دو ماتيريال، كانوا يخدموا مع المخزن بوغ ليكوت اي تو. درك هذيك علنيه يجي يحط لك اون ستاسيون ديكوت، هذوك اللي راكم شايفينهم اللي عندهم لا فورم دو لا بول à 360 دوغري، اللي تسمع وعندها القدرات. كاين 3 بلدان عندهم هذه القدره هذه، 4 بلدان: الصين، روسيا، الولايات المتحده واسرائيل. عندهم دي سونترال ديكوت اللي يمشيو بلي موكلي، لو فونكسيونمون تاع لي موكلي هضرت عليهم انا في سي دي سونترال ديكوت اوتونوم يخدموا بلانتيليجونس ارتيفيسيال، تسمع وتتجسس عليك دون تو لي سونس. c'est-à-dire les communications militaires, ça va être extrêmement difficile de les camoufler. Les communications civiles, les téléphones portables,
c'est-à-dire يفيزيك كيما يحب، يفيزيك كيما يحب، يسنط عليك ويتجسس عليك كيما يحب. Ça marche. Donc ça veut dire les drones israéliens يولوا علنية محطوطين في لي باز شكوبيستانيز، يولوا les AWACS علنية ils survolent notre frontière. C'est-à-dire حنايا avant on était hostile للصهاينة، هادشي معروف. On était parmi les pays les plus hostiles, si ce n'est le deuxième, le troisième plus hostile. Iran ou Shamla al-Qad. Je pense même le pire. Le pire, parce que nous avons une vidéo, nous disons Iran, pas forcément. Parce que Iran a une جالية بيناسيونال اللي عندهم الجنسية الإسرائيلية والجنسية الإيرانية كبيرة جدا، من بين أكبر الجاليات في الشرق الأوسط. هذا لازم الناس تعرفها. احنا ما عندناش. احنا مكوبيا نهائيا. Donc احنا on était parmi les plus grands ennemis نتاع الصهاينة. On avait la particularité d'être éloigné d'eux, c'est-à-dire بيناتنا ليبيا وبيناتنا مصر، بيناتنا آلاف الكيلومترات. دركاتيك خاوتي يولوا quand vous comptez le personnel d'ambassade ou les personnels des futurs consulats والملحق العسكري والملحق تاع كيما يقول لكم الملحقين الاستخباراتيين، يولوا دي سونتين دي سبيسياليست تاع الموساد في نو فرونتيير. عادي. واش راه يتحوس اسرائيل؟ واش راه يتحوس؟ elle cherche à terme une provocation physique. كاين زوج بلدان يتحوس معاهم une provocation physique، حنا وايران. دونك كانوا بعاد علينا، c'était une provocation verbale avec des médias interposés. دونك هذيك يجوا قدامك ça veut dire يدير لك اشياء وين de telle sorte tu ripostes انت ولا دير تحركات. نعطي لكم مثال، محن يديروا كونسولا في العيون. دونك مثلا ils vont tout faire باش الجيش الجزائري يوغلوه في كاش عمليه دوني. دونك البوليزاريو يضرب، لارمي شكوبيستانيز مع الصهاينه يضربوا، يقيسوا ادميتون لي فرونتيير الجيريان ولا يديباس لي فرونتيير، ولا ان افيون ديكوت كي سورفول لي تيريتوار الجيريان. الجزائر تطيح هذاك لافيون ولا تقصف هذاك المضرب هذاك. يسوفي كو يموت واحد زوج اسرائيليين يلقاو بريتكست باش يدخلوا معنا في حرب ديريكت. ناس خاوتنا الجزائريين مالوغوزمون قلت لكم عندنا نيكسي دو فيرتي اي داسيورونس اللي ماشي مليح. هاد ليكسي دو فيرتي داسيورونس طيح الى في طومبي دي زومبير. روم طاحت على هاد الشيء، لومبير رومان كومبلي طاح على جال سون اكسي دو فيرتي و لو طون كي لا بيردو بالديمقراطيه هذيك والبارلمون ولي تيرجيفيراسيون منا، والخطر يتقرب وهما يهضروا السياسيين يهضروا وبلا بلا بلا بوندون دي زور. لو سينا هذاك تاعهم كان في هذاك الوقت يهضر ويقول لك نو حنا الغوم اي ترو غروند ما يقدروش يدناولنا، حتى طاح لومبير رومان من الداخل. دوك خاوتي ليكسي نوصيكم ونزيد نعطي لكم اون لين دو كوندويت جديده في لاشين هذه. الجزائري اللي يزيد يقول لي رانا على بالنا بكلش والارمي تاعنا ما تتصدى لكلش ورانا قادرين وفايقين لكلش، نحتفوا من لاشين. انت قوي، ربي يعطاك القوه بصحتك. ça ne t'empêche pas de dormir avec un seul œil، c'est-à-dire تغلق عين وتخلي عين محلوله. باسكو مهما تكون قوتك تكون انت هو لوم لو بلو فور دو موند. يجيك واحد ديسكريتمون ديسكري تو بوتي خفيف في الوزن، يجيك من اللور بارا حديد يضربك يصرعك. دونك لوم فور فو با كو سا فورس لافوغل. حنا الجيش تاعنا قوي واقوى في شمال افريقيا، على بالنا بهذا الشيء. تا با بوزوان دو ملو رودير انا في لي ميساج، انا الجيش خدمت فيه. الجيش تاعنا قوي وعنده عزيمه، مي ولكن باش تقول لي هذيك القوه تخوف وهذيك القوه تونبيش دو فير اتاكي، سو ني با فري. لو كان جات القوه برك تخوف، لي فيتناميين ما يدوروش على الفرنسيين ومن بعد يدوروا على الامريكانيين ويتحداوهم. لو كان جات القوه تخوف، افغان ما يدوروش على الروس اللي كانت اكبر قوه في تولي دومين في السبعينات والثمانينات، الناس القدم يشفاو. لو كان جات غير قضيه سلاح وقوه وارممون، الجزائريين ما يطوروش ضد فرنسا ويخرجوها،
avec des fusils de chasse au début. Donc القوة ما ديرش خاوتي، لازم هذه النقطة تدخلوها في راسكم، هذه pour les plus jeunes d'entre vous. Pour les plus jeunes d'entre vous خاوتي، هذا واش حبيت نفهمكم. لا l'orgueil, l'excès d'orgueil et d'assurance هو اللي يقتل الأمم والدول. L'excès d'assurance ou l'excès d'orgueil، même انت في حياتك اليومية tous les assurés sont assurés avec un seul doigt tu tiens le volant تقول لي أنا je maîtrise. في الخدمة تاعك تقول لي أنا je fais pas d'erreur je maîtrise je connais. تقول لي أنايا مع هذه je maîtrise tu maîtrises tout. تقول لي أنا ولادي ما يخرجوش طريق أنايا أرجاز je maîtrise. كاع الناس اللي كانوا يهضروا اللي نعرفهم أنا باغ إكسبيريونس راني رايح ل50 اللي كانوا يهضروا ويقول لك انا وانا ونعرف ونميتريزي وما يحشيوهاليش كاع شفتهم اترافيغ ما بوتيت في تنحشات لهم لافا. دونك جو فو دوموند حطوا رجليكم في الماء يبردوا. القوه للجيش الجزائري، الجيش الجزائري اي سور لو تيران. بصح نتايا قاعد لي مور ليكرون تاعك وتكتب لي حنايا وميتريزون سي تو. لو كانوا سافيتو تصراتي قنتورين. ووقتاش صراتي قنتورين؟ كاين بعض الخونه يقول لك وين توفيق ديرها. كيفاش توفيق ديرها؟ هو بوست يديرها. جبار مهنا في البوست يدير عمليه اللي من بعد دخلته للحبس. خمموا بريصانكم. وزات بيت سو بوان. تيغنتورين صرات باسكو علاه تلمو الجيش تاعنا على بالكم اون غروند ارمي بلو تون ارمي غروسي بلو الماتيريال تاعك يليفولو plus tu as des systèmes très avancés, plus tu négliges malheureusement les toutes petites attaques. فهمتوني واش حبيت نقول لكم خاوتي؟ c'est-à-dire كي تولي une guerre à travers des salles de contrôle ou les radars ou le vision nocturne ومنا تولي واحد يجي يحفر لك تونيل يدخل حدودك، واحد يديغيزي جمل يدخل لك في حدودك، واحد يكون باسيون يفي اون افونسي بالعقل بالكاموفلاج يدخل لك لحدودك. Donc faut pas qu'on soit aveuglé حبابنا بالماتيريال. ماتيريال مليح. Armée contre armée. Armée régulière contre armée régulière. Une aviation contre une aviation. هذاك التم وين العتاد مليح. بصح باش تقول لي في الحرب وخداع وفي لي زوبيراسيون كلونديستين تقول لي بلي الجيش تاعنا يقدر يكوفري كل سو ني با بوسيبل. تكذب. Ça veut dire جامي دخلت الكازيرنا نتايا. جامي دخلت الكازيرنا وما شفتش لا vulnérabilité تاع ان باتايون دون اون شاند مونتانيوز. ما تعرفهاش، ما تعرفش معناتها. هاي فرنسا صدمت للمالي تدبيسي قال لك هذوك ماد ماكس يمشيو بالبيك اب والجمال وعندهم غير لي كلاش والار بي جي، ندخلوا حنايا بالماتيريال تاعنا نطردقوهم. راهي غارقه دوبي دي زاني، راهي غارقه ومازال ما تكملتش وتكمل تغرق للدار. باسكو علاه ان انمي ديغيزي اون سيفيل و ان انمي عنده دي بوتي مويا يقدر يدير لك دي ديغا اكثر من اون ارمي ريغوليير. اون ارمي ريغوليير سي بريفيزيبل، راك تستنى هكذا نتايا عندنا حنا الماتيريال تاعنا، عندنا لا ريزونونس والسيستم غلوناس نو بريفيان داتاك ايريان. سرب من الطائرات يدخل الجزائر ميم كيما يقول لكم باس التيتود، عندنا بروبابيليتي تاع 98% نفيقولو ونردوه ويعاود يهرب. بصح باش تقول لي نتايا رومبو قاعد مور ليكرون وحنايا نو نو بوف با نو على بالكم نحكي لكم واحد الحديثه. هذاك لو بيلوت ايكوتي موا بيان واش نقول لكم. ان بيلوت ديليكوبتير الجيريان في لي زاني 2000 ولا سمعتوا بها اللي هرب بالهليكوبتير. راح نورمالمون اذا ما خفتش نكذب سي مي سوفونير نو مو ترومب با، راح من طفراوي الى دوموندي لو ريفوج في اسبانيا، ريفوج بوليتيك، ودا معاه الهليكوبتير الماتيريال تاعو ان غرو هليكوبتير. على بالكم حتى كانوا في لايروبور هذاك اون اسبان حتى صابوا هليكوبتير تاع العسكر خرج لهم في وسط لي ميم با لي زيكرون، ستاجي شافوها لا ديرنيير مينوت. يا اوكان رادار شافوا، حتى رادار ما شافوا خوتي، حتى خرج لهم طب خلعوا قالوا له انت شكون منين خرجت كيفاش. حتى صابوا هليكوبتير كاموفلاج، ان هليكوبتير كاموفلي فيه استومبي يعني لو سيجل تاع نوتر افياسيون. خرج لهم رفد يديه جاو عنده
لي بافيس هذوك بركه قالوا جا به بسلاحه. كيفاش جيت؟ قالوا له فهمنا كيفاش جيت. قال لهم جيت اون غازموت، قال لهم ا 25 متر دالتيتود، قال لهم جيت ترافيرسي كاع لا ميديتيراني ا 25 متر دالتيتود. ا 25 متر دالتيتود في البحر الرادارات ما يحكموكش. هذه باش نوري لكم اسبانيا بالقدرات تاعها راهي قوه. لوطان عندها دي باز اوطون ما ديتيكتاوش. على بالكم بلي ولا كا ديكول هذايا كا ديكول. قال لك يا ربكم راه مشكل كبير وعاوز كارثه. قال لك ان اسكادرون ديليكوبتر دو ام 28 ولا ام 24 20 هليكوبتر مسلح يصدموا علينا غازموت افيك دي بون بيلوت حتى يخرجوا لنا في مدريد. ما نعرفش شحال يقسمهم لين نخرجوا. دونك هذاك ليكسي داسيورونس وليكسي دو ماتيريال فو با كي فوز افوغل خاوتي. واش راهو يتوجد لبلادنا من طرف شكوبيستان اي اكستريمومون غراف. وعلاه انا راني نحارب عندي عامين في القناه هذه وراني نحارب. قلت لكم حاوزوا الخدامين. كي نقول لكم حاوزوا الخدامين نتايا وانا ليست باليد حيله. اللي راهم في البلاد يديروا الخدمه هذه يروحوا عند لوغ كوميساريا ريسبكتيف عند لوغ مير. قال لهم عندنا الخدامين هنايا لازم يتحاوزوا بلادنا الامن القومي. ماشي انايا دوك نجي عايش انايا دوكا في سويسرا في العصافير وتزقزقوا نجيب لحفه نخلي خدمتي ونجي نتضارب عليكم نتايا اللي ساكن في واد طليلات ولا ساكن في عنابه. ما نتضاربش عليكم. انا سو ترافاي جو لي في كي هبط دو مون كوان جي انفورمي حبابي والناس وهضرتوا منا. كاين ناس مون برومي وين لحقوا بنا بعثت دي ميل درت حوايج ما هضرت لكمش عليهم فورسيمون. بصح يا غيان قلت لكم نهار اللي بعثت سوناتراك والمينيستير بعث لهم الرساله على الغاز. قلت لكم واش ريبونداو لي اللي ما سمعوش لا فيديو. قالوا لي سو سوجي اي او ليو اون غرو. قالوا لي نتايا كمواطن شكرا على القواده تاعك. قالوا لي ولكن سو سوجي اوتمون استراتيجيك يعني اون غرو لو مو اللي امبلويا هو هذاك يعني ما تدخلش روحك على بالنا واش رانا نديرو. هذا واش ريبونداو لي. ولا حبست جي اريتي لو سوجي. على بالكم واش راكم ديروا. هيا مليحه سيدي هاك درك هذيك راهم عندكم قنصليات يولوا الصهاينه والماتيريال تاعهم وعندهم لو دغوا يسينيو ان اكور بيلاتيرال مع شكوبيستان كيما دارتو الامارات. يديروا لكم باز اسرائيليا في حدودكم. واش توقعوا حرب؟ تقولوا لي وي اسرائيل ما نخافوش منها. ما تخافش. المشكل يا حيوانات اسرائيل سي ان ايطا امريكان. دنا لاسرائيل يجيو عندك. الوطن يتحرك بروتيجي بار لونيون اوروبيان والوطن والولايات المتحده الامريكيه. ديجا قبل ما يضربك يخسر عليك غير لومبارغو برك. يحبس لك الدواء ويحبس لك القمح ويحبس لك لا بودغ دولي ويقعد يتفرج فيك. نتايا بيدك تكسر بلادك. Il a même pas besoin de t'attaquer. Parce que malheureusement, on n'est pas autonome au niveau céréales, on n'est pas autonome au niveau lait, on n'est pas autonome au niveau médicaments de base. مازال نشريو لي برانسيب اكتيف ونخلطوا نديروا غير في القرعه لداخل. بالشركات هذوك تاع كيفاش عيطوا لهم هذيك البلاد هذيك كاع المملكه اللي قدام فلسطين يا ربي واسمها حتى اسمها راحت. دونك لازم تكونوا اكستريمون فيجيلون. وانا نجدد ونهضر ونبلبل ونقلل باش نقول لكم احذروا. هاد شكوبيستانيين والصهاينه صعاب بزاف. ils sont extrêmement forts. شوفوا واش داروا للعالم هذاك الايراني يداو قدامنا هما سكين لي جيني. سي كي فالي كي ترافيرس كاع لا ميديتيراني اون غازموت ولازم لهم باش يجي يدير عندك عمليه لازم له كومون فو دير لازم له الغافيتايمون اون لير اي تو. دوك بروبليم تفيقلو. حنا اون دو ماتيريال اللي يفيق لهذا الشيء. لي زافيون تاعهم على بالكم سون باليزي. لي زافيون لافياسيون سيستيم لورغانيزم تاع لافياسيون الجيريا اللي جاي في دار البيضاء. لي زافيون تاع الصهاينه تاع اسرائيل على بالو وين راهم اون طون. لي زافيون سيفيل لي زافيون ميليتير يبانوا باسكو حنا مع تونس حنا سيتادير نوترو سيستيم اي كوفرتور رادار ال ديباس ميم لي زوت تونيزيان. من الضربات تاع نهار اللي اعلنا في 91 الدوله الفلسطينيه في هذاك الوقت ديجا اون ا بي روبوسي اون اتاك.
عندنا الماتيريال دون سو سونس. بصح المشكل وين راه؟ لو كان يدير لك باز يولي يجيب الماتيريال بالبابور غير بالعقل ويحط لك طيارات ويحط لك لي دغون ارمي ويحط لك، يقدر يدير لك عمليات كما داروهم في اسرائيل، كما داروهم في ايران. استغفر الله يا ربي. ايران وما ادراك ما ايران، هم قتلوا لهم عالم كش ما بوجاو بوجي باسكو على بالو لا سيزيام فلوتي اكوتي لي باز امريكان ولوطو مسركليه، على بالو يديروا له كما داروا له، كما داروا صدام حسين. تدن هذوك الصهاينه هذوك لازم ربي يبعدهم عليك قد ما بعد السماء على الارض. كانت بيناتنا الحمد لله ليبيا ومصر، دوك طاحت ليبيا ومصر. دوك ليبيا ومصر نو فون بلو كوفرتور، راهم قدامك. تخيل سي كوم سي كو الجيري رفضها حطيتها في بلاصه مصر افيك لوستيليتي كلاسيك اللي عندنا حنا مع الصهاينه. دوك tu penses qu'ils vont te laisser tranquille, tu penses qu'ils vont pas te saboter بلادك, tu penses que la coopération médiatique, la coopération هذيك تاع لي ميديا نتاعهم ما توليش تخدم ضد بلادك. tu penses que واش حنزيدوا يمولوا الخونه بلوس. tu penses que ça va être plus facile pour eux maintenant de mobiliser une armée de traîtres. ça va être beaucoup plus facile. رانا في وجده حنديروا قنصليه في وجده. نددت وحنا نددنا في القناه هذه، قلنا حاوزوا قسامين الخدامين. هاد الخدامين داروا دي كارني دادغيس، راهم تغلغلوا في الجزائر، عندهم احبابهم وصحابهم والديكيات ويعرفوا الكرايه والناس دير فيهم ثقه. المخزن راح يستعملهم دون لو فيتور باش يغلغل الصهاينه عندنا. حاوزوهم يا شنقريحه، واش راك تستنى؟ حاوزوهم. درك هذيك ما تقدرش تقول لنا من باب الجوار كنتو تحشوا لنا افون، ما تقدرش تحشي لي. دوكا خلاص طبعوا، راهي صديق علنية لونتيتيسيونيست قدامك او جارك. واش راك تستنى؟ واحد في لي كومونتير واش كتب لي؟ كتب لي وي سي اوفيسيال لو تيو دو غاز يا او ريسبونسابل دو سوناتراك هضر وقال لهم لو كونترا فا با ايتر كوندوي باسكو لو ماروك ا اكزيجي دي نوفو زاكور و دي نوفيل كونديسيون. دوك حتى تستنى الماروك يكزيجي نعدينا راسكم. هذا لو كان سمعتو انا هذا الريسبونسابل هذا وكانت عندي لا بوسيبل نكتب له ميساج اون ديريكت نسبه ونطيح له بيماه. حتى تستنى دركا شكون بيستان يقول لك وي زون اكزيجي سي بور سا كون رونوفيل بلو. ما تستناش. راني نندد. وعلاه كنت نندد انا ولا عندي عامين تاع حرب؟ باسكو على بالي بلي تحركاتهم جايين، على بالي بلي شكون بيستان اون تران فيناليزي دي تيرمينو بيتروليي وين تولي اسرائيل تفورني له ديريكت. قطعوا لهم كوبي لور ليرب سو لي بيي قبل ما يفيناليزيو هاد لي تيرمينو بيتروليي. يا دين الرب، يا دين الله، بوجي فو لي فاس، خلونا من التعتيم. تعتموا وي دون سارتان سوجي، دون سارتان سوجي اللي كيما يقول لكم سون سونسيبل. بصح دركا الخطر قدامنا. كنتوا تقولوا الجزائر مستهدفه وإنا خلاص. قول درك يا شنقريحه، هضر، رانا معاك وانا فاهمينك ونساندوك. قول لنا خلاص دركا نمروك اكوتي نديروا طروشي صحيح سي فيني. نديروا ديكري بريزيدونسيال كي تبوني عاود يغوبخون سا فونكسيون. ديكري بريزيدونسيال، انا ندد ديكري بريزيدونسيال باللي الحدود تغلق ديفينيتيفمون باغ ديكري. تغلق ديفينيتيفمون باغ ديكري وما تعاودش تتحل ابدا. نحبسوا ليني ايغيان، نفسخوا هذاك العقد تاع سون فيزا، نرجعوا لهم الخدامين تاعهم مانيو ميليتاري، ستادير نعطيو لهم التيماتوم قال سمانه ردوهم كاع. في التلفزيون هضروا قال الى كل المغاربه اللي ما عندهمش كوارط، اللي عنده كارط وتزوج ولا مزوج مع جزائري يسليبي لا غالب ما تقدرش تتفرق الاطفال على خلاص هذاك حشاها لك او دخل. بصح الى كل مغربي اللي دخل سون فيزا باش يخدم نعطيو لكم السمانه التحقوا بالمركز الحدودي عقيد لطفي باش تدخلوا لبلادكم. سمانه او دولا دون سومان اللي نحكموه 6 شهور حبس نافذه. دوك فو باسي لاكت، لازم يديكلاريونا حبس رب الغاز. حبسوا، رجع الخدامين، حبس قسام الغاز. سا مارش سي بون. هذيك لا باسيفيتي ولا لونغ دو بوا ولا لونغاج هذاك تاع وقت الاشتراكيه زمان والاعداء الوطن ومنا وهذاك سي فيني. دوك لازم فو نومي. او بوريطا هدر قال لهم الجوار، قال لهم بلدان الجوار، قال لهم كوا اون لوغ ادفا دامي لو بيون في الخطاب الاخر تاعكم. يفوزا نومي سيتيمون. شكون بلدان الجوار؟ لوسيون اتلانتيك، لاتلانتيد. هو يهضر عليكم السب الشت واش لازم لكم العلم يهبط. لازم دوكا بوريطا يجي في الحداده ويهبط السروال باش تفهموا واش هذا الرخص. هيا سي بون،
الغاز غازكم، عندكم انبوب واحد اخر حبسوا قساموا، نحبسوه واعلنوا باللي تيل دات تيل جور، والشعب الجزائري تفرحوه ويزيد يدير فيكم ثقه، وانايا شخصيا نزيد ندير فيكم ثقه. يا خوتي نوصيكم ونعطيكم وصايا لوجه الله، انا نطلب غير يعني ادعوا لي بالخير. هذيك لا كونفيونس تاع جيشونا وحنا اقوياء وعندنا الماتيريال، بالكو ثم بالكو الا في تومبي دي زومبير طاحوا حبابنا، دي زومبير طاحوا باغ ليكسي دو كونفيونس. صدقوني الخلافات تاعنا حنا المسلمين طاحوا باغ ليكسي دو كونفيونس، باسكو قال لك تالمون اون ايتي فور، تالمون لو تيريتوار فاست، وتالمون عندنا السلاح والجيوش، rien ne pouvait nous attaquer. Et ben ils se sont détériorés من l'intérieur بالخيانة. Et Dieu seul sait que شكوبيستان والإسرائيليين يميتريزيو الخيانة وتعميل الناس، ils le maîtrisent، هذه خدمتهم، هادشي ديالهم هذايا. Ils sont très très forts, passés maîtres en la matière. واش من سيرفيس في العالم اقوى من سيرفيس تاع الموساد؟ هذه لازم نقولوها، نكذبوه ما نكذبوش. ما تقول لي لا الروس لا KGB لا CIA لا الموساد. اقوى سيرفيس في العالم موساد، وعلاه؟ باسكو الجرأه تاعو لوداس دار دي زوبيراسيون ما تقدرش تيماجيني. راح جاب ناس كيدنابهم من بلدان الامريك دو سود، جابوهم في دي كونتينر وداروا حوايج اللي ما تقدرش تصورهم، دي سابوتاج دو بلاتفورم، داروا حوايج ما تقدرش تتصور. تقول كيفاش دخلوا للروس الموساد، دخل عاون السي اي اي. ايماجينيفو كاش ندير لكم سوجي باش خرج لو تيتان، كي كانت الامريكان عندها لو بروجي دو كونستروي لو اس ار 71 هذاك لافيون بلاك بيرد اللي كان تشفاو له مخدوم 100% تيتان. سيتي لا سول ماتيير اللي تحمل الحراره في هذيك السرعه هذيك، ماك 4 ولا ماك 5 ولا مانيش عارف، جو مابيل. لو سول بيي اللي عنده انتاج تيتان بلي طون، باسكو لوغ فالي 12 موديل، سيتي لو ار اس اس. ما كاش بلاد اخرى تقدر تنتج تيتان. كيفاش خرجوا التيتان؟ الاسرائيليين خرجوا التيتان من الروس. كي لحق هذاك التيتان وباك الولايات الروس فاقت بلي الطياره مخدومه بالتيتان، نحات شعرها في هذاك الوقت. قال لك كيفاش داروا خرجوا التيتان؟ فاقوا باللي كرياو دي سوسيتي ايكرون من لازي دو سود، وجندوا دي زازياتيك، والروس دار كونفيسيون لي زازياتيك، باع لهم ماتيريال. قال لك نبيع لها لي زازياتيك سون اوستيل aux États-Unis، ما يلحقوش هذاك الماتيريال. اي سون تري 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 فور خاوتي. وانت تقول لي لا حنا ما يقدرونا، كيفاش ما يقدروا لكمش؟ تا جماعه جات من ليبيا دخلت الطرد، قالت لك تيغنتوري 3 مليار دولار دو بيرت، لي كوبيرون تاعك راحوا، وتقول لي تجيك الاسرائيليين اكوتي بعماله مغربيه وبالتسهيلات وعلنيه ونورمال، وعندهم لي كاباسيتي دو كونستروي دي انفراستركتور سوتيران، يديروا لك حوايج اللي ما تقدرش تتصور كاع. اي سون دون ان اوتر اج اون ديفلوبون سكي كونسيرن لانتيليجنسيا. انت تقول لي لا حنا ما نخافوش. كيف ما تخافوش؟ خاف. رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث قالوا له يا رسول الله، قالوا له اسكو المؤمن يخاف؟ قال لهم يخاف. قالوا له كيفاش المؤمن يخاف؟ قال لهم لو كان ما يخافش المؤمن، قال لهم يؤدي بنفسه للهلاك. قال لهم الخوف كي نقول ماشي الخوف من ربي هذاك الخوف سوبريم، قال لهم الخوف، قال لهم في كو الانسان يكون فيجيلون. كي نقول الخوف ماشي تخاف فورسيمون من الموت ولا من ربي، حنا مأمنين بها. قال لهم بصح الخوف هذيك لا بور او طون دو غير، قال لهم تو بيرمي دو ريستي اون في. لو كان ما تخافش، قال لهم تشوف 10 هكذا جايين تصدم في وسطهم يقتلوك تو سامبلومون. دونك المسلم لازم يكون فيجيلون. كونوا فيجيلون. ليكسي دو كونفيونس خوتي يقتل، اقسم بالله غير يقتل. لو كتحكمك انت لا كونفيونس وتقول لي انا ما نخاف حتى واحد وتروح لهذاك المضرب يقتلوك. لازم تكون مالان، لازم تكون امبل، تحط رجليك في الماء يبردوا. قال انا قوي بصح وفور، انا ربي عطاني لا فورس انتيليكتوال ولا لا ساجيس ولا فورس وحب الوطن، كاع عطاني هذه المقومات، بصح لازم نكون انسان بسيط وامبل باش ندخل ديسكريتمون. ومن بعد هذيك نهار اللي يفيقوا لي بلي انا قوي فعلا يخافوا. يقول لك ميرد ولا سوز استيمي. ماشي انت توري القوه تاعك وتقول لهم انا قوي واش عندي، حتى يوجدوا لك ما استطاعوا من عده. Donc خوتي هاد لا فيديو هادي elle aura une suite. J'espère que notre gouvernement a pris note ولازم très très rapidement. انا شخصيا يعني جو vous l'annonce، نعطي لهم حتى لجونفيي، fin janvier allez
نقولوا فان جونفي. ما الدبلوماسيه الجزائريه ما تحاولش الخدامين وما تبداوش يعطيونا دي بريميس على سكيلوني بور لو تيو دو غاز. نحبس القناه خوتي وسمحوا لي ونعتذر لكم يعني دافونس. تشوفوا فان جونفيي ولا مي جونفيي تشوفوني بلي جي ديسبارو، لا شين سورا كلوتوري. ما تزعفوش ما تزعفوش باسكو علاه؟ باسكو جو نو فو با اتر كومبليس ولا اتر بريزون سور لا سين يوتيوب كي بلادي راح تتقاس. باسكو حدرت وحدرت وحدرت ما نقدرش نحدر بلوس. Un homme averti on vaut 2. Donc un homme averti on vaut 100. On vous avertit depuis 2 ans. ما درتو والو. دبلوماسيه غير تستنى. قال لك باب حسن الجوار ما تجوش اجري للعيب مع المخزن ما يحشمش المخزن. يا 10 موا كانوا بوساو الشعب باش يمانيفيستي ويتمسخروا بالتطبيع الاماراتي. ها راهم في درك اسكي فون مانيفيستي؟ نو. الشعب المغربي يتبع المخزن. عاش الملك ويقول لك المهم عطاو لنا الصحراء. au détriment du bon voisinage ولا على بالوش بكاع قسامك تاع المخزن. المهم الصحراء وي مانتيان لو تيريتوار تاعو ويكون بروتيجي بار الصهاينه وامريكان. هذا هو لو بوت تاع المخزن، سي بروتيجي لو ترون. وانت لو بوت تاعك وشنو؟ يا لو ديسيدور الجيريان. وشنو هو لو بوت تاعك؟ حسن الجوار. كابابل غدوه تونس طبع. دوك واش غتقول لي انت تونس جيراننا حسن الجوار؟ Prenez des dispositions, بلغوا autour de vous, و j'espère ان شاء الله كل شيء يندار. ما يندارش الاشياء هادو ما تندارش dans le futur très proche. j'arrêterai la chaîne خوتي ونتاسف ونعتذر لكم كما يقول لكم. je prendrai ma retraite sur YouTube والله يجيب الخير بلادنا. هذا واش نقول والسلام عليكم.